باختصار يشهد علي ربي، هذا الطير الفرخ ناقصه بس العمر، بس العمر. طير زين، طير برج. 500. لو تمشى قاعدة محامل لوت. اسمع اسمع يا ولد، شفت الهوا 35. خلنا نور، خلنا نور. لحظة لحظة يا جماعة، يا ربع، اول شيء تنوير تحت المزاد عشان اللي يشتري الطير يعرف الناس اللي نورت وشافته. اول ما شايفه يدفع لي سعر ما شايفك يا ولد ما يمكن واحد ثاني يتشجع، يقول انت مدحت هذا، مدح هذا، مدح. ما ادري، يصير حديث عليه. يتشجع يشتري. غالي على العموم. ليش انا نفتح؟ واحد مليونين على ابو مصطفى، على ابراهيم مليونين ونص، مليونين ونص. اريد بس انت هناك. نعم، مليونين ونص، مليونين ونص، مليونين ونص. هذا الاسود مشروع فرخ طيب، طيب طيب، مليونين. 600 شراكة انا ويا عبد الرزاق الغريب بالرياض، علمني وقال ساعة شراكة انا وياه. 2:45، 2:45. يستاهل حيدر، والسيد ما يقصر، ما يقصر. 2:45، 2:45، 2:45، 2:45، 2:45. طير. يا جماعة، انا ما نوفت عن الطير، لكن هذا طير فرخ طيب ينزل داير يصير طير طيب. هذا إيه، انا اقصى بس العمر، بس العمر. ترى والله بشاقه درجه اللون. لوت صعب، لوت. صعب، مو كهرباء. ايه، ونظيف وناشف ومحامه طيب، وما يحتاج لا عدالات ولا خرابيط. طير راس. انا هاي شوفتي الي، شوفتي عدل والله. 2:45، 2:45، 2:45، 2:45. على ابو زين. مليونين. لا لا، ابراهيم. و50 و50. مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800. اكو احد عنده زود؟ يستاهل. اشاوب؟ اكو احد عنده زود؟ مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800. يستاهل. شراكة يا الربع، انا مع عبد الرزاق الغريب بالرياض بالاسود. يستاهل. الغريب يستاهلون.